تفضل. مرحبا يا السادات، رانا محتاجين، ما ناقص علينا 100%. حابس دالو شهر ال forage، والفلاحه راها راها تمت، بانين 4 بيوت ولا 5 راهم حبسوا direct، ومثل 20 واحد راها راحت تماما، ما بقى منها لا الكبير لا صغير. واحد تقبل، وواحد ظهر، وواحد راه ولا الحق المرارة، وواحد الحق التوبرت، وواحد راه في مسعد، وراها تفرقت الخلايق ما لقات حتى ميتي، وراها قعدنا قواب لا زواينا لا يبلنا لا حميرنا لا غلمنا لا دواجننا كل حبست. والطريق راه اللي راه الكماين اللي تكون نروح نوردو السمار بالرخام وسماره 21، هذيك 20 25 كيلو سماره، وهذيك 25 كيلو ثاني كما هي بالرخم اللي نوقفوا كاين اللي يقعد 3 سوايع، كاين اللي يقعد 4 سوايع في سماره على الماء تاع الكماين الموله. وكانوا هناك كلش يسقوا، يسقي 51 كامي 30 كامي و40 كامي يسقي منها الماء، وتغير الماء. جانا رئيس الدائرة قال انا نعطيك، جاب لنا البومبا حتى هنا قلق علينا الماء وصد، ما جانا ما شفناه. عطانا خبر قال راني نجيب لكم groupe، ما جاب لا groupe لا والو. قابلوه الجماعة، قابلوه هذه في هذه الساعة هذا تم. والسلام عليكم. هذه الحطيبه هنا، رانا في الحطيبه دروك، في مركز الحطيبه. الحطيبه تابعه لبلديه تم العظام. صح صحيت يرحم والديكم. l'électricité كي نسقسيك الحاجة، l'électricité قداه بعيدة منا عليكم؟ l'électricité قداه؟ واحدة 18 كيلو. منين البلاصة؟ بالرخم. بالرخم. وزنوها وقال بقى لكم شهر قد يا تبلغ لكم l'électricité هنا. رئيس ال maire اللي كان في اللي راح، اي اللي راح السحاب، قال راني كله بربي كلش مزهج، عطية لنا الوالي. جا الوالي ثاني قال كلش مزهج، ولما تفرقت علينا الامورات وحنا في الانتخابات تاع درك رانا في القريب 2021 22. ايه 22 صح. ما بقى والو، هذا رانا قعدنا رانا نرحلوا درك منها، كاين اللي راه فر منها كاع راه حل. راه للبدوي هذه. قد عدد السكان هناك بالتقريب؟ كانوا 115 ودرك راهم قعدوا 7 ديار. صح صح، يعطيك الصحة الحاج.